متقطعة رفيع. الحشوة دي على حسب ذوقك انت بقى، وعلى حسب اللي اولادك بيحبوه. وعندي لانشون متقطع صغير، وممكن برضو تستبدلي اللانشون او تستغني عنه خالص براحتك. ممكن تكتفي بالجبنه بس من غير بقدونس، ممكن تحطي فلفل اخضر مع الجبنه. اختيارات كتيره بصراحه، وهتلاقيها موجوده عندك في البيت. انا هقلبها كده مع بعض، وهبدا اضيف اللانشون. انا بحب طعم اللانشون مع الجبنه، بتبقى زي سلطه الجبنه اللي بنجيبها كده. هبدا اضيف اللانشون بتاعي اهو، وهقلبهم مع بعض، وكده هتبقى الحشوه جاهزه لحد ما العجينه تخمر. وهنبدا نشكلها، وهوريكم هنشكلها ازاي. حتى تشكيلتها سهله، وتسويتها برضو هتكون في الطاسه، يعني لا هتحتاجي لفرن ولا